que Messi, que tú también feliz. Para mí mi hijo es el mejor en todo. No solo en fútbol, sino en amor, en persona, en todo. Háblanos sobre esa foto. أنا طول عمري بقول خلي البيض عن أم الكهرباء، عن أم الكهرباء عنا بالبلد. طول عمري بقول خلي البي يدب ابنه، بس يا أخي هالمرة خلي الابن يدب ابن بيه يا رجل. شو وين عايش بأكواريوم أنا؟ يا ابو لمين، يا ابو لمين، ابنك على راسنا وعينا يا اخي، بس اما تيجي تنفخ بابنك انه والله افضل من ميسي حتى لو ابنك، نحن عارفين انه البي بحب يحافظ بابنه، بس يا رجل هن حارمينه رقم 10 لحتى ما يسلطوا اضواء عليه. قمت انت سلطت ام الاضواء عليه يا ابنك. ايش الصحافي سال ابو لمين اليوم انت شو رايك بالبركة اللي اهديها ميسي لابنك لمين؟ قام لا قال له لا، ابني اللي اهدى البركة لمين كبير. اي لاعب كبير يا ابو راس مقطع. انت ابو لمين مفروض اليوم اخر مرة تطلع على التلفزيون. انت ابنك من بعد هالمقابله قسما بالله مفروض يربطك معلم بالبيت وتقعد على التلفزيون تشاهده فقط، اما تطلع على التلفزيونات قسما بالله ابنك مفروض من اليوم ما يطلعك من البيت على الصحف. يا رجل خربت له بيته، يا رجل خربت له بيته. هو بحد ذاته ابنك بيقول لك انا ما فيني قارن حالي بميسي، تقوم انت تقول انه ابني افضل من ميسي؟ ويا اخي مش عم تمزح يا رجل، مش عم يمزح، عم بقول انا ايه. O Lamina, Leo, no lo sé. المغرب تعالوا انت كنت ابو لمين رجوع على بلدكم يا اخي، قسما بالله فضيحة. يا ساتر، طعميه جديدة.